عسلامة الناس الكل. ساعة أول حاجة حبيت نطلب منكم السماح، خاطر normalement أول حاجة نعملها كيف خرجت من غادي نتوجه لكم بالشكر على الوقفة اللي وقفتوها معايا. mais الحقيقة نتاع ربي خرجت مش في forme كبيرة ياسر، donc خديت نهارين ثلاثة تنعوشت فيهم شوية، وتوا vraiment je voulais vous dire un grand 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 merci على الوقفة نتاعكم، وقفتوها معايا أنا ومع عائلتي. C'était vraiment très très important pour moi. Sinon حضرت فصلين ثلاثة زعما ضامرين باش نقول لكم، في الاخر ظهر لي ماهيش، خاطر premièrement حبيت نقول اللي زعما الحبس ما اثرش فيا، mais c'est pas vrai. الحبس اثر فيا وحاجه تعيسه، وكان باش نضمر بها تقول لي قله.